Bonjour البنات، السلام عليكم، صباح الخير والهنا، الزول عليكم، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. راني نحيتو في congélateur خياتي، راني نحب شوية برك، هذا ما كان. واش خياتي، واش راكم، واش حالكم، كيفاش دايرين، كيفاش حالكم؟ ان شاء الله تكونوا bien حبوباتي les abonnés تاوعي. انا واخا مازال ما دارش، انا حبيت نح شوية الهريسه، voilà درت السردوك، بصح نزيد شوية انا الاخرى اسمها les épinards خياتي، نخليها هكا باش تذوب لي شوية الى هذا خلاص. قلت لكم les épinards تحب الحار، وانا نوريكم واش شريت البارح خياتي. انا راني واجدة les épinards، voilà خياتي، حنغسلهم donc خفت يخسروا لي وهما غاليين خياتي، ولا 5 اورو خياتي. وانا وجدت عندي نص بصله، عندي طوماطيش، عندي توم، هذا ما عندي خياتي نديرهم. Voilà نوريكم واش شريت البارح. شريت هادو ما خياتي تاع كسره، درت فيها كسره، d'accord. Voilà شريت هادية aussi deux، شريت زوج هادي عندي حبيبات كاطو، راني درتهم هنايا. Voilà يا خوتي شحال هايلين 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 هايلين. Voilà وانا شريت هادي الاخرى، انا راهي زوج مترات ونص، انا ما حبيتش نكبرها خياتي، فهمتوني، انا ما حبيتش نكبرها، نحيت هذيك الاخرى نبدلو شوية ال style، d'accord خياتي. Voilà درت هكايا برك، وهنا نطيب دروك، نجي نطيب معاكم. وعندي هذا لازم نرحيه خياتي. واش شريت وشريت هادوما خياتي، شريت زوج هادوما 2 euros ما غير نقص سنتيم، هذا ما كان درت فيهم اللوز هنايا، عمرتهم اللوز، ومن بعد نزيد زوج، ندير واحد قهوة، واحد سكر par exemple، واحد ملح خياتي، 2 euros ما فيهم والو، d'accord. وشريت هادي ندمتها خياتي، شريت هادية راني نادمة. انا كي شفتها انا عم بالي عندها هذيك plaque هذيك، la plaque هذيك باش كي تشوي ولا هكا، هذه كي تشوي راه يطيح لداخل. En même temps انا ما حبيتهاش هكا، حبيت كي ندير مسمن ولا ندير حاجة كي شغل ندير فيها، فهمتوا. 20 اورو هذه يا خياتي، قرب 20 اورو. انا وريتها لكم déjà، راني دايرة في اكسيون، بصح نرجعها خياتي، نرجعها ما كانش كيما هادي، ومن بعد كي ما كانش نزيد الدراهم ونجيب هذيك كوكوطه هذيك تاع la friteuse هذيك اللي تطيب تشوي وطيب ودير كلش، هذيك على بالهم عندهم 45 اورو ولا كيفاش هكذاك، ولا في بلايص اخرين خاوتي غير حتى 100 اورو 200 اورو كاينين، يعني هذا من فوق هذا ما كان. Voilà خياتي واش شريت، شريت طراشن حنوريكم كاع اليوم واش درت. شريت هادوما ثلاثة، voilà شريت زوج راني خبيتهم، وهادي وشريت الاخرى خياتي تاع جبت وحده برك parce que وريت لكم خياتي. وشريت هادي يا خياتي هكا كي ندير الماكلة تاعي ولا خياتي نغطيها هكايا ما يدخلها والو، فهمتوني. ومن بعد نزيد وحده، انا toujours ندير la salade وندير بصح يعني الماكلة تاعي ندير في frigidaire normal. Donc عندي micro-ondes خياتي لا يبارك، donc كي نحب الماكلة تاعي ولا نسخنها مزاني بايط صغار، هذا ما كان خياتي. Donc نعقب ندير معاكم خياتي الفطور. Donc نديكم لهنا اليوم، نديكم كاع خياتي. حنغسل les épinards تاوعي، عندي الفلفل تاني نحيتو، voilà حنغسل بشوية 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 هكايا. وانا عندي نطيبهم هنا، ومن بعد نزيد كوكوطه كيما قلت لكم. هذه شحال هذه شريتها 45 اورو، هذه الصغار 30 اورو. نشري خياتي وحده صغيرة نطيب فيها، ونجيب البوايط هادوك تاع كي تقعد ماكله هكا ولا ديريهم لداخل وتغلقي عليهم، كاينين في اكسيون. 1 euro تاني في Action، d'accord حبوباتي؟ voilà، نغسلهم هكايا برك، هاهم ملاح déjà. هما خياتي يغسلوا الحوايج. هنا القور ما يجيبوش هكاك زعما. هادوما درك bio خياتي، راهم ملاح. donc الا جاو بزاف نح شويه، كاش خطره نديرهم دولمه ولا، فهمتوني؟ انا قعدنا اليوم في الدار خياتي، واش نديرو؟ هذا ما نديرو. هادوما سهال، دقيقة يطيبو خياتي. voilà، normalement هذا ما شريت خياتي. ايه، شريت صندالة تاع cuir خياتي. راني وريتها لكم، تشبه لل sac تاعي، بصح ما جبتهاش. عطيت لها النص، 60 اورو خياتي. عطيت لها النص، قلت لها ومن بعد نرجع نديها ونكمل لك. قالت لي معليش، وعطات لي كواغط وعطات لي كي شغل، عطات لي الاخر comme quoi كي نرجع. نحتها، يعني دارت لها اسمي ونحتها. شابه، ما فيهاش talon بزاف وما فيهاش. حابة نديها للبلاد ونلبسها. ندي عندها les baskets تاع cuir، عندي صباط تاع cuir خياتي، راني ديتو في الباليزه. انا قلت كي نجي الى البرد ولا نلبسو، فهمتوني خياتي؟ على بالكم هنا فرنسا البرد، moi كي نقعد في l'aéroport يطول هذاك يجي يديني، و moi نلبس وندي manteau جديد تاني، شريتو جديد، شريتو 35 اورو تاني ال manteau هذاك. هذاك ما لبستوش كاع خياتي، ما وريتلكمش هذاك. هذاك juste ندير له زوج قفالي. هادوك دايرين خياتي كي شغل. نشعل نغطيه خياتي، يطيب هكايا، فهمتوني؟ donc هادي نيرفاتني انايا، والله غير نيرفاتني خياتي، نيرفاتني بزاف. نخليه هكا يطلق الماء تاعو، ما ندير له لين ملاح لي والو خياتي. على بالكم الملح عندها الملح هي. دوك نرجع لكم خياتي. رجعت عندكم حبوباتي، وانا الحمد لله الطوماط هذه حنرحيهم خياتي. الاخر تاعي اسمو les épinards تاعي، والله يا خاوتي ما درت لهم الماء، راهم دابو، راهم داروا الماء دابا. انا نحب الثوم بزاف خياتي، les épinards يحبوا الثوم خياتي، فهمتوني؟ حنديرهم حارين. انا خفتي خسروا، والله العظيم شريتهم قريب 5 اورو، بصح ما شريتش يعني كيلو، mais البصل والله ما عندي، هذا ما كاين عندي البصل، لازم نقضي. ما نحبش نجيب بزاف خضرة خياتي. انا فرحت شوية هذه، انا عن بالي هذيك هي، انا نولي نشوي اللي نشريه كاع خضرة خياتي، نشويه سوا حوت سوا كيما يقول واحد هكا، مليح لل régime، d'accord حبوباتي؟ مازال ما شريتش طابلي تاني، ومن بعد نشري tablier. donc مش حنرحيه بزاف. voilà، تيبيتس قولوا تيبيتس. ها هما كي نخليه هكا يا خياتي. les épinards ما يحبوش يرحوا بزاف البصل ولا يقعدوا هكاك شويه، مانيش عارفه تشوفوا ولا لا لا. دوك نح هادوما خياتي ونرجع. نجيب المغرفه. bon، ندير البصل هنا، ندير البصل هنايا والاخر غنخليه. ما نديرلو ni بطاطا ni والو خياتي. كاينين يقليو بطاطا، يقليو كلش باش يزينوه، فهمتوني خياتي؟ باش يجي مزين. بصح انا حبوباتي ما نديرلو والو، ريجيم يقعد هكايا وحدو. لي زيت هكا تقعد خياتي. دوك نرفدكم ونجيبكم لهنا باش تشوفوا شوية كيفاش les épinards هذيك كيفاش هي طابت بلا الماء. طابت بلا الماء. خلاصوا لي هادوما خياتي، لازم نشري، انا نحبهم بزاف، نخدمهم في الكوزينة c'est doux خياتي، نحبهم بزاف. نمسح هكا، البارح درت كاع الدنيا ال ménage خياتي، هكاك جيت عيانه والله غير تاع 4. راني اليوم راني ندخل les vidéos هادوك، راني دخلت les vidéos هادوك خياتي تاع لي درتهم البارح. دوك هنا ندير زيت حره bien sûr، surtout تيبيتاس يحبوا الزيت حره، ونقليها، نقلي البصل حتى وين يتنقلى، d'accord حبوباتي. voilà نخليه هكايا يتنقلى باش ندير تيبيتاس تاعي، d'accord. نسقمت حاله البارح خلاص، oh mon Dieu، شوف كيفاش يبان surtout pot الاخر هذاك اللي شريتو ما حليتوش، ما حبيتش نحلو، عنده 2.5 مترات خياتي. شوفوا حبوباتي، ندير غير هكا معليش. والله يا خوتي ما درتها الماء، فهمتوني؟ والله ما درت لها، بالاكي تحرقيني، والله ما درت لها الماء، ما درت لها والو خياتي، وحدها طلقت. ها وهي راهي ماش déjà يقرب طيب، ما نخليهاش طيب بزاف، نحلها هذا الماء، d'accord خياتي، ونرجعها هنا. ما قطعتهاش، ما حبيتش نقطعها ولا حبوباتي، نزيد لها شوية برك هكايا. شوف كيفاش جات الله يبارك. قلت لكم ما درت لهاش كاع الماء، ما درت لها الماء، ما درت لها والو. voilà حبوباتي، نخليها تطيب شوية ونرجع نقلي البصل تاعي bien sûr مع حبه طوماطيش، نص حبه ما درتش حبه. قلت لكم لو كان كاين الفلفل هذاك يوجدن، نقولوا بالقبايليه الفلفل يوجدن هذاك اليابس، والله غير عنده عند وفا، والله غير نجيب شكاره غالية بصح والله نجيبها مليحة. هكا واحد يدير هكا تيبيتاس، يدير زعما بركوكس، فهمتوا؟ يدير بركوكس، يدير طعام هذاك تاع الشعير ولا طعام تاع القمحه هذاك، يجي ما شاء الله فيه خياتي. حنايا نديروه في البلاد وحدنا، ما نشروش، نديروه نشريو 10 كيلو 15 كيلو، نغسلوه ونيبسوه ونسقموه ونعلقوه ويبس، يولي ما شاء الله بالقبايل. voilà تيستماتيني وساكاكتي تخماغ les épinards تيفيتاس، او ندغمغ تيفيتاس، تاكل البصل تسكر la tomate. اي هذا ما كان هم سهلين. انا نرافقهم اليوم بالكبده خياتي، راني نحيت شوية كبده، نحيت شوية كبده، راني دايرة الصيام متقطع. ولا حبوباتي نخليهم هكايا. هم طابو في ساعة خياتي، ها ما عندي واش نزيد لهم، هم طابو نزيد لهم غير شوية، غسلتهم مليح. اختار اخرى هكا نجيب خياتي. شنو هذا؟ هيك غسلتو. والله يا خوتي ربيعة ماشي حاجة تقولوا حاجة، لو كان كاينه حاجة ولا نطيشهم direct، كي شغل بداها شوية تخسر، فهمتوني كيفاش؟ ها هو كربيع خياتي، ها ما تقولوش زعما حاجة. ولا نخليها هكا برك طيب خياتي. وانا نرجع الاخرين. Voilà، هندير طوماطيش، الفلفل، الهريسه، سردوق. D'accord حبوباتي، ندير في السردوك وراني ندير ونخليهم aussi. نديرهم غير كاس ما خياتي، ما نديرش بزاف باش يطيب البصل هذا، ما يقعدش هكاك. نروح نعمر كاس ما. D'accord حبوباتي، نحبس. حبوباتي عندي شوية الزيتون حنزينهم. انا شريت الزيتون هذاك اللي قطع، عندي كبده راني نحيتها في ال sachet، نخليها تذوب هكايا. D'accord حبوباتي، والاخر تاعي راهي تنقله. Voilà دوك خلاص. Voilà حبوباتي، ندير له شوية الماء. هذا مكان قسمه يطيب برك البصل هدايا، هذا مكان، والثوم وحبه طوماطيش. D'accord خياتي. Voilà، ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله خياتي. درك راني خلصت كلش مع les épinards تاوعي aussi. خلاص حنديرهم حنحلهم هاد الماء. شتو ما درتش قطرة ما خياتي، والله قطرة ما. حنرفدهم كاع بالغراف خياتي، bien sûr نعمرهم كاع لهنايا. نشوف واحد ما عندوش ليس تاع حبوباتي، والله العظيم واحد ما عندوش ليس تاع خلو برك. نخليهم كي يبردو خياتي، ونزيد نحلهم هاد الماء، فهمتوني؟ نزيد نحلهم هاد الماء. شتو كيفاش ولاو شوية برك. ها واش ولاو؟ ما ولاوش بزاف. نطفي عليهم خياتي، نطفي عليه. Voilà، في ساع طابو، في ساع. شوفوا يعني les épinards ما درنا لهم لي الماء يا بناتي، ما نطيشهم غاليين. 5 اورو، 5 اورو، 5 اورو غاليين. حبوباتي تضحكوا عليا والله، على بالي تضحكوا عليا، تقولوا هديه مجنونة مجنونة. يعني راني غسلت، حنغسلها من بعد خياتي. هنا هادو ما درتهم l'eau javel، درت لهم l'eau javel خياتي. كلش بيض في داري انايا، والله خياتي كلش بيض في داري. فهمتوني؟ كلش بيض. دوك هذا النحو خياتي لازم نزيد البيفي هذاك وندير micro-ondes خياتي، بصح ماشي اليوم. انا خفت نرحل كيما نقولكم، نرحل ومن بعد كيفاش ندير. انا حبيت نشري هذاك تاع الاخر ندير فيه لتحت هكا طباصه وكيسان. شوف كيفاش يبان خياتي، ندير طباصه وكيسان كاع فيه، ومن الفوق هكا ندير micro-ondes هدايا من الفوق. D'accord خياتي، ندير الحوايج هادوما مجاوين كاع في الطابله. ها شوفوهم خياتي. ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير كي يطيبوا ان شاء الله، ونرجع لكم. شكرا حاجة كيفاش يبانوا. ومن بعد كي يبردوا خياتي نحلهم الماء هذا، فهمتوني؟ Parce que درك راهم سخونين، راهم جاو شوية خياتي. قسمنا كل يوم وغدوه ان شاء الله الى حيانا ربي. ماناش كل يوم نطيبو خياتي، والله ماناش كل يوم نطيبو. انا في الليل ناكل حاجة خفيفة، الياوات، البن، شوية كسره تاع الشعير، او عندي هنا كسره. خياتي. هذه عندي طيبت هذيك الكبيرة والله غير راهي هكاك خياتي. هنايا هنا درت هذوك les gâteaux تاوعي تاع الكاوكاو. خياتي نخليكم بسلامه ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. D'accord، نخليها طيب بالعقل ومن بعد ندير les épinards تاوعي ان شاء الله برك يجيو حارين. نتلاقاو من بعد. شكرا حبوباتي.